من الاحتجاجات إلى المسيرات، أزمة البلاد تدخل منعطفا جديدا. لكن دعونا نشاهد ما عده لنا الزميل محمد الكعبي. بعد أن برزت ملامح التحالفات تظهر بزيارة السيد مقتدى الصدر إلى بغداد ولقائه عددا من الشخصيات السياسية، بدأ المحتجون يصاعدون من احتجاجاتهم في أكثر من مكان عند بوابات المنطقة الخضراء. هذا الشيء أنتج تصادما بين المحتجين والقوات الأمنية، وأسفر عن وقوع ضحايا وجرحى بين الطرفين. لكن بيان وزارة الصحة كان صادما، حيث أعلن البيان إن عدد الإصابات بلغ 125، بينهم 27 من المدنيين والبقية من القوات الأمنية. وفي ليلة أمس زار الشيخ قيس الخزعلي مكان الاعتصامات وحمل الكاظمي مقتل المتظاهرين، متوعدا إياه بمحاكمته. وفي بداية فجر اليوم استهدف منزل الكاظمي بطائرة مسيرة، تبعتها بعد ذلك سماع صوت إطلاق نار في المنطقة الخضراء. وأما الفاعل فما زال مجهولا، لأن الحكومة لم تحدد الجهة المسؤولة عن القصف حتى الآن، كما إن فصائل المقاومة لم تتبنى العمل، لا بل هي تشكك بالعملية وترى إنها مفتعلة للتغطية على ممارسة العنف ضد المتظاهرين. أما السيد مقتدى الصدر فقال في تغريدة له أن استهداف أعلى سلطة تشريعية للبلد يمثل استهدافا للعراق وشعبه، وصفا إياه بأنه محاولة لفرض سيطرة لا دولة على الدولة. وبعد هذا التوتر، هل نحن مقبلون على وضع أكثر تشنجا، خاصة وأن المحكمة الاتحادية لم تصادق على نتائج الانتخابات بعد؟ فكيف سيكون الوضع بعد مصادقتها؟